اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع منقوش في اللوح والقلم. سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر منور معمبر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم. جميل الشيم شفيع الأمم. جميل الشيم شفيع الأمم. صاحب الجود والعطاء والسخاء والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره. وفوق سدرة المنتهى أدنى مقامه. وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والمقصود موجوده والمعبود ربه. سيد المرسلين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين. راحة العاشقين مراد المشتاقين. شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين. محب الغرباء والفقراء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين. محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين. أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد. یہاں درود تعشی مکمل ہو جاتا ہے، آگے نبی علیہ السلام کا شجرہ شریف.
جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابی القاسم سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابن عبد اللہ ابن عبد اللہ ابن عبد المطلب ابن ہاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرۃ ابن کعب ابن لؤی ابن غالب ابن فہر ابن مالک ابن نضر ابن کنانت ابن خزیمت ابن مدرکت ابن الیاس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان رضوان اللہ تعالی علیہم مجمعین نور من نور اللہ یا ایہا المشتاقون بنور جمالہ بلغ العلا کشف الدجا بجمالہ حسن جمیع صلو